والجد والرغبة في الطاعات. قال جل وعز: ليسوا سواء من أهل الكتاب أمة قائمة يتلون آيات الله آناء الليل وهم يسجدون يؤمنون بالله واليوم الآخر ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين. ومدح زكريا وولده وأهله بذلك فقال: إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين. ولا قبيحة يقبح عليها المرء كالتثاقل في الفروض والواجبات والتكاسل في الطاعات والمسارعة في المحرمات والمسابقة إلى المنكرات. قال الله جل وعز: وترى كثيرا منهم يسارعون في الإثم والعدوان وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. فيا مصرا على الذنوب، أما آن لك